تحلو حياتي بقرآني، وجمال ذاتي قرآني، تسمو صفاتي يعلو مقامي، وغدا وسامي قرآني. يا الله. إذا كان عمرك فوق 20 سنة ودك تحفظ القرآن في أقل من 3 سنوات وتتلذذ مع القرآن طول حياتك، مشروعنا اليوم مشروع متميز من جدة، متخصص لفئة منسية للأسف، وهي فئة الكبار. مقرأة الشيخ موسى الجاروشة. تعلمت الكثير من هذه المقرأة من طريقتهم المبتكرة في حفظ القرآن الكريم. من المعضلات التي كان يجدها حفاظ القرآن المراجعة. بعض الناس يبدأ بهمة، يأخذ جزء جزئين 3 4 ثم يفتر ثم يمل ثم يترك. فالشيخ حفظه الله وفق إلى طريقة أنه تحفظ بدون مراجعة، وهذا في علم حفظ القرآن يعتبر شيء مستحيل. تحفظ بدون مراجعة؟ نعم تحفظ بدون مراجعة. هي في مراجعة لكن بطريقة غير مألوفة. أنت ستراجع لكن لن تراجع في البداية. دعني أذيقك العسل، فإذا طعمت العسل وراق لك العسل وعشت مع العسل لن تترك العسل أبدا. طريقة الشيخ موسى حفظه الله طريقة جميلة، يعني خلال 2 و8 أشهر بالكثير، 6 أشهر بالكثير تكون حافظ إذا التزمت بالمنهج. عندنا الحفظ الأولي، عندنا لقاءين في الأسبوع، تجيني تحفظ لي في أول 2 ربع في اللقاء، تجي اليوم تسمع، سمعت، إذا خرجت من باب المقرأ انسى هذا الربع، فكر في الربع الذي يليه. بعد 2 حنرتفع إلى ربعين في اللقاء، بعد شهر حنرتفع إلى 3 أرباع في اللقاء، 4 أرباع، 5 أرباع، 8 أرباع في اللقاء. طبعا هو الآن عمال الذاكرة تقوى بطريقة وهو ما يشعر. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. يا الله، اجعل كتابك دائما عنواني. يا الله، من نوره هبني ضياء الإيمان. ختمت الختمة الأولى، الآن تبدأ مرحلة المراجعة. حنطالبك في اللقاء بجزء، نفس الطريقة حنرتفع إلى جزء ونصف في اللقاء، ثم بعد ذلك ارتفع إلى 3 أجزاء في اللقاء. بتقول أنت في الآن مبدئيا صعبة، لا ما هي صعبة يمكن بس في التنظير، لكن في الواقع أنت خلاص بدأت تضع للقرآن حيز في حياتك، بدأت تتخفف من أمور الدنيا وتنعزل للقرآن بطريقة جميلة بدون ما يكون هناك فيها ضغط نفسي. بعد ذلك ننتقل إلى 5 أجزاء في اللقاء. المنهج عندنا في المقارئ الختمة الأسبوعية، نبدأ السبت ونختم الخميس. طيب ممكن تقول الجمعة ماذا نفعل بها؟ الجمعة هذه مفرغة للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كثير من الحفاظ ما يقول لك أنا راجع، يقول لك أقرأ وردي. خلاص وردك كم؟ 5 أجزاء، 7 أجزاء ونصف، 10 أجزاء، هذا ورده إلى أن يلقى الله. فكرة أنه يراجع القرآن الكريم كامل كل أسبوع، يعني تقريبا يراجع في اليوم 5 أجزاء. أتت هذه الفكرة للشيخ موسى الجاروشة بسبب تكرار سورة الكهف كل أسبوع في يوم الجمعة، فوجد أنه ما يخطئ في هذه السورة أبدا بسبب تكراره لهذه السورة أسبوعيا، فقال لو راجعت القرآن الكريم كامل كل أسبوع سوف أتقن القرآن الكريم كاملا كما أتقنت سورة الكهف، وهذا ما حصل. طبعا بعد ذلك عندنا الدورات الصيفية، يعني من جميل ما يذكر فيها أنه مرة تكون شهر مرة تكون شهرين، لكن آخر 2 3 تبدأ المراجعة للمتقنين للحفاظ الأقوياء. ولذلك لا تعجب إذا سمعت أن فلان ختم 3 ختمات في يوم واحد. 3 ختمات في اليوم، 15 طالبا، عدد الختمات 45 ختمة. 4 ختمات في اليوم، 10 طلاب، عدد الختمات 40 ختمة. عدد الختمات خلال الدورة 1159 ختمة. القرآن شيء عجيب، يعني في بعض الختمات أخذت 4 ساعات وربع الأولى،
الختمة الأخيرة كانت 3 ساعات وممكن 57 دقيقة. بماذا خرجنا؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أذكر أحد المشايخ الفضلاء دخل في ختمتين في اليوم، يقول والله يا شيخ موفق أنا خرجت من المقرأة أضرب الأرض بقدمي كأني ماشي في الهواء من الروحانية التي يعيشها. تخيل لما يقرأ 60 جزء أو 90 جزء كيف تكون نفسيته وإيمانياته وروحانياته. حقيقة طريقة مبتكرة جميلة جدا تجمع بين قضيتين، القضية الأولى التربية الإيمانية، القضية الثانية حفظ القرآن. شيخنا حفظه الله يقول الطريقة التي نحفظ بها والهدف الذي ننشده هو لا يأتي إلا بتفضل من الله عليك. كيف تستنزل فضل الله؟ أن تكون ملتزما بدينك بهدي نبيك صلى الله عليه وسلم، ملتزما بالسنن بالنوافل بالأذكار بالتحصينات. هذه الفكرة مستخلصة من الحديث القدسي المشهور: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. القرآن الكريم ثقيل، ومن يحمله سيكون مميزا بين البشر، فلن تصبح حافظا للقرآن بسهولة. لذلك أنت بحاجة إلى هذا الزاد الإيماني العظيم الذي يلتحق عندنا في المقارئ. أقول لكم مئات ربما آلاف. هل كلهم يحفظ؟ لا. هل كلهم يستفيد؟ نعم. البرنامج الإيماني الذي يتعلمه طالب المقرأة يعيش معك إلى أن تلقى الله سبحانه وتعالى. ولذلك نحن عندنا أيضا في المقارئ المنهج تبدأ رحلتك مع القرآن هنا وتنتهي يوم القيامة عند رب العالمين. يعني ما في عندك أنك تقول باخذ 2 3 مع القرآن ثم أتوقف، لا. القرآن سيبقى معك، ستنهل منه، سيفيض عليك بخيراته وبركاته وأفضاله إلى يوم القيامة. إذا وقف الناس يوم القيامة وليس هناك أي عبادة إلا قراءة القرآن، يقال لصاحب القرآن يوم القيامة اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. لا صلاة لا صيام لا صدقة، لا، قراءة قرآن. اللي مرت عليهم هو اللي يحس. عجيب. اللي مرت عليكم. لأنها مرت. الله. في رمضان واحد منهم قال أنا أبقى في رمضان أقرأ 10 أجزاء ما أقرأ 5 في اليوم. في اليوم. الله. أنا جاهز إن شاء الله. صومالي ورجل كبير كداد يعني تعبان، نجلس نقرأ أنا وياه ما أدري اللي هو نايم، لكني قسما أخطي في آية والله أوقف عند آية فتح. صدري بما للناس قال الله. هذه ما حد يحسبها، يحسبها اللسان هذا. أننا ما لنا به المرتل حلقا. عندما نرى طفلا صغيرا يحفظ القرآن نتحسر ونقول ليتني حفظت القرآن وأنا صغير، وكأن حفظ القرآن الكريم مرتبط بصغار السن فقط، وكأنه يقال اقرأ وارتق في الجنة لصغار الحفاظ فقط. أخبرني كم عمرك حتى تقول أن حفظ القرآن صعب وأن العمر قد فات؟ تخيل معاي حافظنا اليوم بدأ بحفظ القرآن بعد أن جاوز 60. يعني أنت ماذا تقول الآن لكبار السن الذين يشاهدون هذا البرنامج شيخنا الحبيب؟ يقولون صعب علينا خلاص، في أحيانا منهم عمرهم 40 سنة 45 سنة. أصحابنا النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث النبي وفي من الصحابة ناس منهم كبار في السن. نعم. ومع هذا حفظ القرآن. حفظ. نعم. ما قالوا إحنا فاتنا القطار. نعم. كما نقول الآن. نعم. لا ما فات القطار. نعم. لكن أهم شيء عندك النية الصالحة والعزيمة. حضرت الكتاتيب وسجلني أبوي الله يرحمه فيها، وعلى أخذت فترات كثير طويلة على هذا الشيء. بعد كذا انقطعت فترة. أول مدرسة في جدة هنا تقريبا 77 أنا أخذت الابتدائية 1383. أشعر أن والده رحمه الله كان حريص على تعليمه وتحفيظ القرآن منذ الصغر، ولكنه لم يحفظ القرآن، وأثمر هذا الخير في الشيخ رداد عندما جاوز 60 من عمره. هكذا كانت بداية الشيخ رداد الله يحفظه ويطيل في عمره في الكتاتيب، ولكن البداية الحقيقية عندما التحق بمقرأة الجاروشة.
بدأت في المقرأة، أو بدأنا المقرأة في كيلو 13 تقريبا 1423. المقرأة هي تناسب جدا للناس الكبار، لأنها يومين في الأسبوع ودوامها من بعد العشاء. ما هو الدافع الذي جعلك تقبل على كتاب الله سبحانه وتعالى بحفظ القرآن الكريم كاملا وأنت كبير في السن؟ يعني تقول أريد أن أحفظ مثلا جزء جزئين زيادة، ولكنك تريد أن تحفظ القرآن وأنت كبير في السن، ما هو الدافع؟ الدافع القرآن حيكون مرافق معي ومعك، الله. حياتنا وموتنا وبعثنا. يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي الله. ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية. من يرضى أن يكون منزلة الدون؟ نعم، لا أحد يرضى. لا أحد يرضى. نعم. تصور أنك تقرأ وتتصور أن في غيرك حيتجاوز اللي أنت فيه. الله أكبر. كيف شعورك؟ أي نعم، أن أحد يسبقك. أن أحد يسبقك. أي نعم، وأنت على قيد الحياة. في الدنيا ما حد يرضى بهذا. أي نعم. فكيف الدار المقيم؟ الله. القرآن لا تقول أنا أسمع مع نفسي، تقول أسمع مع نفسي تضر نفسك، لكن لابد من أخ أو شيخ تسمع عليه. أنا ثمن وأنت ثمن وأنا ثمن وأنت ثمن وأنا ثمن. المرة هذه أنا بدأت بالثمن الأول، المرة الثانية أنت تبدأ بالثمن الأول، أنا أقرأ الثمن الثاني. أهم شيء في حفظ القرآن أني لا أتباهى به، أني لا أماري به، أني لا عياذا بالله أرائي فيه. كانوا يبدأون في المقرأة بحفظ ثمن، والثمن هو ربع الحزب، وبعد فترة يحفظون في اليوم واحد ربعين حتى يصلون إلى 3 أرباع، وبعد فترة تبارك الرحمن في اليوم الواحد وفي الحلقة الواحدة يحفظون حزب كامل أي نصف جزء. فلسفة هذه المقرأة المباركة هي تمرين وتدريب الذاكرة لتسهيل الحفظ. حتى في المراجعة في البداية يراجعون في اليوم الواحد جزء، وهذا ليس بالقليل، وبعد فترة جزئين في اليوم الواحد، 3 أجزاء في اليوم الواحد، حتى يصلون تبارك الرحمن إلى مراجعة 5 أجزاء في الحلقة الواحدة. شيخنا، ماذا تقول الذي يقول أن مراجعة القرآن في اليوم والليلة يراجع 5 أجزاء وزيادة، ولكن يقول أنها صعب ومرهقة ومتعبة؟ ماذا تقول له؟ أنا كنت في الاتصالات. نعم. وبعد ما أخذنا تقاعد دعونا زملائنا اللي ما زالوا على العمل، سووا لنا مناسبة. نعم. فقال أحدهم: حدثنا يا شيخ، أو حدث الأخوان عن القرآن أو عن المقرأة. نعم. قلت: نعم، المقرأة يبدأ الإنسان بالحفظ البسيط ثم يصل إلى مرحلة 5 أجزاء في اليوم. الله أكبر. البعض منهم أي من الحضور يضحك ضحكة يعني استخفاف، كأنه يقول هات غيرها. يعني مستحيل، يعني مستحيل أنه يجي يوم أراجع 5 أجزاء. هات غيرها. أيوه. نعم. لا شعوريا تقول هي ما هي 5 أجزاء، هي 10 أجزاء. الله أكبر. كيف 10 أجزاء؟ أنا لما أبغى أسمع مع زميلي 5 أجزاء، يا ترى أنا أحضر في البيت ولا ما أحضر؟ أروح بدون تحضير؟ تحضير لازم أحضر. نعم. طيب أنا حضرت 5 أجزاء وزيد سمعت 5 هذه 10. هذه 10. أي نعم. خليك على مستواك. أي نعم. أنت قيس على قدراتك. الله. نعم. لكن في قدرات ممثرية مهصرة. أي نعم. أي نعم. أي نعم. ممكن. إذا عزمت أنك تحفظ القرآن بعد هذه الحلقة، الشيخ رداد الله يحفظه يقترح عليك أنك تخصص وقت يومي لحفظ القرآن الكريم. ولكن الشيخ رداد قال تحفظ القرآن ولكن ب3 شروط أساسية. أن يكون محدد بوقت معين. ما أقول اليوم أقرأ الصباح وبكرة أقول خلي بعد الظهر، بعد العصر. هذه يدخل عليك العدو ويضيعك فيها. خليها بعد المغرب، شو وراك؟ إذا جاء المغرب طيب خليها بعد العشاء. خليها. والعشاء قال أنت تعبان الحين، خليها بكرة تقرأ ورد اليوم ولا ورد أمس؟ لا، وقت محدد، وقت محترم. ما هو كل شوية تلفون جايك، ولا كل شوية رسالة تبغى تشوفها، ولا واحد يكلمك. لا، نص ساعة 20 دقيقة، يعني 20 دقيقة حفظ ما فيها اختلاس. وقت تكون أنت في نشاطك، ما يكون كل شوية تبغى تنام، هذا ما ينفع. مرت عليك ضيقة في حياتك
وعالجتها بالقرآن؟ هم غم وعالجته بكتاب الله والله سبحانه الحمد وتعالى؟ لله ما أعرف الهم والغم، هذا ما مر علي، مر الحمد لله. سبحان الله. كيف؟ أخبر سنة من السنوات عندي ابن اسمه ياسر، في يوم من الأيام من الصباح فقدته أمه وما لقيوه. ما لقوا الولد؟ دوروا لفلفوا، كل الحارة قامت معاهم تدور ما لقيوه. المغرب، قبل المغرب أو بعد المغرب، اجتمعوا الجماعة علي وقالوا في شيخ في مكة يجيبها ويقول لك فين. قلت أعوذ بالله، يعني من الناس اللي نعم الشعوذة هذه. أيوه. إيه؟ نعم، لكن ربنا أتى به الحمد لله بالسلام. لا استعنا بغير الله، الحمد لله، وجاء الابن من الله سبحانه الحمد وتعالى. لله. الحمد لله. جانا ابننا سالم وديننا سالم. اللهم لك الحمد. الحمد لله. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. تبارك الرحمن همم عالية جدا. تخيل الواحد فيهم يحسب الدقائق والثواني بين الأذان والإقامة حتى يراجع حفظه وورده في السنن. عندنا السنن تقدر تجيب فيها كل ركعة تصلي فيها وجهين، بس الوجهين المتقابل بس تجيب لك 5 أجزاء بالراحة. الله أكبر. بس بهذه بس بهذه السنن رواتب. السنن هذه. نعم. بس تجيب لك 5 أجزاء في اليوم. الله أكبر. كنت ماسك حلقة، حضر عندي رجل أكبر مني وعنده يد ورجل تعبانة، الظاهر إنه جلطه، وكان معلم هو، وبدأ من الفاتحة حفظ وبلغ مرحلة 5 أجزاء، وفي الأخير يقول شوفوا لي زميل أسمع معه، نقول له نشوف لك زميل 5 أجزاء، يقول لا أبغى زميل 10 أجزاء. والله العظيم أقول لك على ناس أعرفهم أو أحد أعرفه وصل إلى أن 15 جزء في اليوم. السبت الأحد ختمة، الاثنين الثلاث ختمة، الربوع الخميس ختمة، موجودين الآن، ولا تقول مقصر في أي واجب من الواجبات. الواحد فينا يخجل أمام هذه النماذج الملهمة. البعض يعتقد أنها قصص من الماضي أو من الخيال، ولكنها نفوس في الأرض وأرواحها معلقة في السماء. إذا أردت سلعة الله فاعلم أن الطريق ليس سهلا، فسلعة الله غالية. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. جاهد وكن من الصابرين. هذا وسامي وبرهاني، خير الكلام أحياني، كل اهتمامي أغلى مرامي، سر التزامي قرآني. يا الله اجعل طريق سعادتي